يا بابا. ايه يا حنين يا حبيبتي عامله ايه؟ انا قلت لك تاكل ايه النهارده؟ لا اعملوا اي اكل عادي، انا اي حاجه مش هتفرق معايا. بس حاجه عجينه. لا مفيش حاجه في دماغي معينه ولا حاجه. اي حاجه في ايه؟ يا ستي اي لقمه عادي، انا مش هتفرق معايا اي حاجه. راحتك يا بابا. سلام يا السلام عليكم. ايه يا حنين يا حبيبتي عامله ايه؟ الحمد لله يا بابا. طب روحي يا حنين قولي لماما تحضر الاكل بسرعه لحسن انا جاي ميت من الجوع. حاضر يا بابا. ايه ده؟ قلت تاكل اي حاجه. ايوه يا ست انا قلت كده بس ما كانش قصدي كده يعني. احنا تعبنا كلهم بينهم نفس الكلام. انتوا تقولوا اي حاجه. طب انا جعان بقى دلوقتي هاكل ايه؟ يلا كل اي حاجه عشان تقول عشان اكل اي حاجه تاني. يا ست انا كان قصدي اسهل عليكم الموضوع يعني مش للدرجه دي. وبعدين بقى كله كوم وطبق السلطه ده بقى كوم تاني، يعني انتوا عاملينه ليه؟ تاكل. عشان اكل ايه؟ انتوا طابخين لي ورق. يعني قصدك عشان لو الورق اتحشر في زوري ابلع بيه يعني؟ ده ايه الستات دي يا ربي؟ ربنا يعيننا عليكم.